نلحمه. بنقشر السلك الاول كده، او بالقصافه بتاعتنا دي. نقشر السلك كده، وبعدين نبيضه باي شيء كده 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 كده. وبعدين نجيب الألفونية بتاعتنا اهي، قطعة الألفونية، وبعدين نحط المكوة بتاعتنا نسقيها الأول ألفونية، وبعدين نسقي السلك ألفونية كده. والقزير أهو معانا، ده مساعد اللحام، وده القصدير اللي هنلحم بيه. نجيب القصدير كده ونحط كده، يبان على المكوة كده، نحط هنا كده نسقي السلك كده. نلحم بقى السلك هنا، نلحم السلك هنا، معلش هنلمهم دلوقتي اهو. اتلحم السلك، عايزين نلحم التاني اهو. قشرنا السلك، نصور السلك التاني كده، شرب قصدير ونروح لحميه. خلاص كده.